السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم في قناتكم قناه ابو مريم، وتحيه لجميع المتتبعين. والشكر بطبيعه الحال للاخوان اللي التحقوا بنا اول مره في القناه ديالنا، والشكر اكبر للاخوان اللي كيتابعونا من القديم، من اللي بدينا وكيساندونا بطبيعه الحال. هما اللي كيعطيونا الشحنه والطاقه باش نجيبوا لكم مواضيع واخبار تفيد الجاليه المغربيه وخاصه الجاليه العربيه هنايا في اسبانيا. الموضوع ديال اليوم اللي هو بطبيعه الحال اجابه على مجموعه الاسئله كتطرح عليا لا في التعليق ديال القناه ولا في الميسنجر، اللي هما خاص برخصه العمل اللي تنتهي الصلاحيه ديالها او لا انتهت الصلاحيه ديالها، لان الناس كاينين في المغرب، في الجزائر، في البلدان الاخرى رخصه الاقامه ديالهم تسالات، وكما كتعرفوا الحدود يعني ما يقدروش يجيو لهنا. فشنو الاسئله اللي كتطرح عليا؟ وهي اخاي انا الورق تسالاولي او لا، انا باقي لهم شهر وعندي الورق ديال عام ولا ديال عامين ولا ديال 5 سنين، شنو هو المعمول؟ شنو خصنا نعملو؟ شنو من الاجراءات خصنا نعملو؟ ونفس التساؤلات كاينه حتى للناس اللي كاينين هنا في اسبانيا بطبيعه الحال، انهم مجموعه ديال الناس سالات لهم ولا غادي تسالى لهم الورق ديالهم، وكما كتعرفوا الادارات مشدوده. شنو هما الاجراءات اللي خصهم يقوموا بها وشنو خصهم باش يتفاداو انهم الريزيدنسيه تسالى لهم وما تبقاش صالحه؟ الاداره فعلا مشدوده، ولكن مشدوده فقط للاستقبال. فيمكن لك انك تعمل شي اجراء بور انترنت بيا تيليماتيكا ولا اي حاجه، ولكن باش تمشي تعمل البصمات ولا يستقبلوك ولا هذا مشدوده لهاد الناس هادو. فان شاء الله غادي نجاوب على هاد الاسئله هذه وغادي نزولوا الغموض حول هذا الموضوع ان شاء الله. في حال دائما وكما قلتها في مجموعه من الفيديوهات، المهاجرون هما الضحيه الاولى في هذه الازمات، وهما اللي كيدفعوا الثمن الكبير في مجموعه من الازمات اللي كتصادف هذه الدول اللي كيقيموا فيها، لا من ناحيه ديال ايجاد او فقدان فرص العمل، ولا بطبيعه الحال من ناحيه ديال الاجراءات او صعوبه الاجراءات في تجديد رخصه الاقامه او دفعها للمره الاولى. غادي نرجعوا لهذه النقاط ونوضحوا مجموعه من المسائل اللي خصكم تعملوها، او بمعنى خصنا نعملوها في هذه الايام او الاسابيع القادمه بطبيعه الحال. الموضوع ديالنا هو رخصه الاقامه بمجموع انواعها ديال عام، عامين، 5 سنين، اللي تسالات له ولا غادي تسالى له داخل اسبانيا او لا خارج اسبانيا. اول حاجه بغيتكم تعرفوها هي هذه، شوفوا معايا باش ما تمشيوش غالطين فيما يخص فتح او شد الحدود بالنسبه لاسبانيا. الريال ديكريتو اللي كاين في الجريده الرسميه اللي توضع نهار 26 ابريل، اسبانيا تمدد غلق او مراقبه الحدود ديالها الى غايه 10 ماي. شكون هما الناس اللي يمكن لهم يدخلوا لاسبانيا يعني قبل ولا في هذه الفتره قبل 10 ماي؟ سويدادانوس اسبانيوليس، يعني الناس اللي عند مواطني الاسبان والناس اللي عندهم الجنسيه الاسبانيه. الريزيدنتيس ان اسبانيا، الناس اللي مقيمين في اسبانيا بطريقه شرعيه. الناس اللي مقيمين في الاتحاد الاوروبي، والناس ديال كما نقولوا ديال ترونسبورتيس، والناس اللي تراباخادوريس ديال سانيتاريوس، وهاد المجموعه. حنا اللي كيهمنا هما الناس اللي عندهم الجنسيه والناس ريزيدنتيس ان اسبانيا. اذا اسبانيا ما عندهاش مشكل يدخلوا هاد الناس هادو، وخا في هذه الفتره ما عندهاش مشكل يدخلوا هاد الناس هادو. المشكل فين كاين في البلدان ديالنا اللي هما البلدان ديال المغرب والجزائر وبلدان اخرى اللي شاده الحدود. شنو خصنا يعملوا؟ نطلبوا الله انه ينقص من هذا الوباء ولا يرفع علينا هذا الوباء هادو، باش هاد الدول تسمح لهاد الناس هادو يدخلوا بطبيعه الحال البلدان ديال الاقامه ديالهم. انا كنقول انا متضامن مع هاد الناس هادو بطبيعه الحال، لان انا عندي عائله كاينه تما، وعندي عائله محبوسه هنا، وعندي عائله محبوسه كما نقول في الاخر في البلدان في المغرب بطبيعه الحال، وعندي عائله كاينه هنايا اللي جات زياره وراها واقفه هنايا محبوسه خصها ترجع. الناس اللي مشاو للمغرب ولا مشاو للجزائر ولا اي دوله، بالخصوص انا كنقول الناس اللي لان هادو هما المتتبعين ديالي، الناس اللي مشاو للمغرب والجزائر وحصلوا تما في هذا مشاو كزياره وحصلوا تما في هذه الفتره ديال الوباء، بالخصوص الناس اللي عندهم رخصه الاقامه ديال عام او ديال عامين اللي هي تيمبورال،
فلازم الاخوان انكم تجدوها باي طريقه قبل ما تتسالى. لازم انكم تجدوها قبل ما تتسالى. تقول لي كيفاش؟ خصك تجددها، تعمل الرينوفاسيون بور بيا تيليماتيكا. الا كانت عندك سيرتيفيكادو دي خطاب تقدر تعملها. ما عندكش خصك تشوف شي محامي ولا شي بروفيسيونال انه يعدلها لك قبل ما تتسالى لك، لان هاد الناس هادو الا تسالت لهم فهما كيبقاو كما نقولوا حنايا غير شرعيين، بحال الحراقه. الناس اللي عندهم ديال عام ولا ديال عامين الوضعيه صعيبه ديالكم، لازم انكم تجدوها قبل ما تتسالى بور بيا تيليماتيكا، ويكون عندكم على الاقل الريزواردو. اما بالنسبه للناس اللي عندهم لا ريزيدنسيا ديال لارغا دوراسيون ديال 5 سنين، فيمكن ما يمكن لك تعمل حتى شي اجراء، لان الاجراء اللي كتعملو اعتيادي هو انك كتمشي للكوميساريه وكتعمل البصمات مباشره. وفي هذه الحاله ما يمكن لكش تمشي لان الحدود مشدوده، وحتى الكوميساريه هنايا يعني مشدوده، فما يمكن لك تعمل حتى شي حاجه حتى نشوفوا القرار الذي تخرج به الحكومه الاسبانيه بالنسبه لهاد، بخصوص في هذه النقاط هذه ديال تجديد او لا تجديد ديال رخصه العمل للناس اللي تسالت لهم في هالمده وهما في المغرب، ولا تسالت لهم وهما هنايا. وزاره الهجره او الحكومه ساكته، ما مسوقاش في هذا الموضوع هذا، ما كتهضرش عليه نهائيا. ماشي بحال الحكومه الفرنسيه كما كتشوفوا معنا، يعني علنت على في الاول ديال التمديد ديال 3 سنين، ومن بعد ديال 3 شهور، ومن بعد قالت يتمدد 6 شهور بالنسبه للناس اللي مقيمين عندها واللي كاينين في التراب، على الاقل كاينين في التراب الفرنسي. شحال من واحد قال بانما راه الحكومه علنت على يعني التمديد ديال الريزيدنسيا لمده عام، او لا كاين اللي كيقول لمده 3 شهور. شحال من واحد قال الهضره، فما كاين حتى شي حاجه من هذا الشيء. فقط هي علنت على تمديد للناس اللي عندهم ديني، الناس اللي عندهم كما نقولوا السويدادانوس اسبانيوليس، والناس اللي عندهم الجنسيه فعندهم تمديد، فعلا علنت على التمديد ديالهم. اما الناس اللي عندهم الاقامه ما كاين لا تمديد. اللي كان جاري به العمل هو الناس ديال اللي عندهم الريزيدنسيا ديال لارغا دوراسيون، الا كانت تسالات لهم وهما خارج اسبانيا بطبيعه الحال، كيمشيو للقنصليه الاسبانيه اللي موجوده قدامهم، وكيمشيو ويبرروا لهم شنو هو السبب علاش بقاو تما حتى تسالات لهم الريزيدنسيا، وكيعطيوهم ولا كيطلبوا واحد الفيزا اللي هي فيزا دو بوروياس، وكيجيو لهنا مباشره وكيمشيو للكوميساريه وكيعملوا البصمات. اما دابا ما كذب عليك حتى شي واحد، ما كاين حتى شي قرار في هذه المساله، كاين غموض كبير في هذه المساله هذه، ما كاينش توضيح، رغم خروج بعض المسؤولين وقالوا بانما اللي تسالت له رخصه الاقامه من بعد 14 مارس فما غاديش يجبر مشكل. ولكن هاد المسؤولين هادو عودونا على الدخول والخروج في الكلام ديالهم، ما عندهمش اليوم كيقولوا هضره وغدا يقولوا هضره. لذلك اللي عليكم خصكم تعملوه، وهو اي واحد تسالت له كما قلت لكم الريزيدنسيه ديالو ولا رخصه الاقامه عنده ديال سنه وديال سنتين، ولا هذه تقرب تسالو بطبيعه الحال، فخصو ضروري يعمل الرينوفاسيون بور بيا تيليماتيكا، ولا يشوف شي محامي اللي يقدر يعملها له. اما الناس ديال 5 سنين فما تقدر تعمل حتى شي حاجه حتى نشوفوا القرارات في الايامات المقبله ديال الحكومه ولا ديال وزاره الهجره شنو هي تقول في هذه النقطه هذه بالضبط. واللي خصكم تعرفوه ان الناس ما راهاش ساكته، كاين مجموعه ديال المنظمات والجمعيات اللي كتلح وكتصرع على وزاره الهجره ولا الحكومه باش تخرج بشي قرار فوري وتعلن به لهاد الناس هادو باش تطمئنهم، لانهم كيعيشوا كما نقولوا الرعب ديال هاد الفيروس هذا، والرعب ديال انه تسالى له هاد الاوراق ويضيع مجموعه من الوقت بلا حتى شي منفعه. وبطبيعه الحال هاد الضغوطات ان شاء الله غادي تعطي الاكل ديالها ضروري، لان ضغوطات ديال المجموعه كما قلت لكم ديال المجموعه ديال المنظمات وجمعيات كتضغط، واخا نتوما ولا حنايا ولا ما رحناش عارفين، ولكن متتبعين هذا الامر هذا راه عارف بان ما كاين واحد الضغوطات كبيره ديال النقابات وجمعيه ديال العمال وجمعيه ديال انه يكون شي تسهيلات وتخرج الحكومه. وان شاء الله يا رب العالمين غادي تخرج الحكومه بشي قرار، واي قرار خداتو انها الا قالت مثلا انها تسمح لهاد الناس هادو يدخلوا رغم رخصه الاقامه ديالها منتهيه، فضروري غادي تعلم به الدول الاخرين، لان الا انت سمحتي للناس، فالمغرب منين كتشوفوا ولا الجزائر كتشوف الرخصه منتهيه يقول لك حنا ما عندناش شي قرار من الدوله الاسبانيه اننا نسمحوا له، فضروري غادي تعلم به
هاد الدول. وإلا قالت انه غادي تكون مثلا يمشيو للقنصليه، الناس اللي سالت لهم يتجهوا للقنصليه ويشبروا شي فيزا، فحتى هذا قرار يعني غادي تكون ان شاء الله شي تسهيلات في هذه الفيزا وما غاديش تكون شي مشكل كبير ان شاء الله بطبيعه الحال. نطلبوا من الله يهز هذا الوباء على جميع الدول باش تتحسن شويه الوضعيه وتتحسن شويه الحياه وتترفع علينا مجموعه ديال القيود حنا ما متعودينش نعيشوها. نتمنى انني نكون وصلت لكم الفكره وجاوبتكم على بعض الاسئله في هذا الموضوع. هذا كان معكم ابو مريم، الى موضوع اخر ان شاء الله. تحياتي لكم.